بتبدأ قصتنا من قرية فقيرة في الهند اسمها خاندو، ومع بطلنا سارو لما بينادي عليه أخوه جادو عشان يقول له يلا عندنا شغل. بيروح بعدها سارو وجادو لمحطة القطر، وبينطوا على قطر محمل زلط كده وحاجات بتاعت أسفلت، ويبدأوا ياخدوا من الحاجات دي عشان يبيعوها، وهم بيقولوا لنفسهم ده مش طبق كشري، ده محل كشري. وبيجري وراهم الشرطي لكنه ما بيحصلهمش، وبيهرب سارو وجادو عشان بعد كده بيوصلوا السوق اللي في القرية عندهم، وبيشتروا حليب لأمهم وأختهم شاكيلة. وبيبص سارو الواحد بيعمل جلابيس وبيقول له أنا عايز من الجلابيس ده يا جدو، وجدو بيرد ويقول له في يوم من الأيام هجيب لك الجلابيس. بس سارو كان طموح شوية فقال له لا، ده احنا هنشتري المحل كله. بيروحوا البيت وبيشربوا اللبن واتعشت على كده، وبعد كده بيدخلوا يناموا. لكن جدو بيصحى في الفجر بيلبس عشان يخرج، فبيشوف سارو وبيقول له رايح فين؟ قال له انت عملت اللي عليك النهارده وتعبت، بس انا رايح شغل ما ينفعش العيل صغير، انت مش هتستحمل تشيل صناديق. بس سارو بيصمم ويقول له لا انا بقدر، انا قوي، بص انا هشيل دي اهو، بص هشيل دي كمان اهي. بيقتنع جدو في الاخر وبياخدوا معاه لمحطة القطر، وبيوصلوا للمكان اللي رايحينه. لكن سارو كان تعبان وعايز ينام. فضل جادو يحاول يصحي اكتر من مره وقال له انا غلطان اني جبتك معايا، وفي الاخر قال له خلاص خليك انت نايم هنا في المحطه، وانا هروح اقلب رزقي كده واجيلك، ما تروحش في اي حته واستناني. وبينام سارو في المحطه وبيختفي جادو مع شريط القطر. بيصحى سارو من النوم بيلاقي المحطه فاضيه ومحدش فيها غيره. بيبدا يدور على اخوه وينادي عليه في كل حته لكن مفيش. بيدخل سارو جوه قطر عشان يبص على اخوه، لكن في النهايه القطر بيتحرك وسارو جوه. بيفضل القطر ماشي أيام وليالي لحد ما بيبعد 1600 كيلو وبيوصل لمدينة اسمها كالاكوتا. بيقف القطر في المحطة وبيتفاجئ سارو من كمية البشر اللي موجودة هنا، ده ولا كأنه في محطة رمسيس. وبيخرج من القطر ويجري مش عارف هو رايح فين أساسا. بيفضل سارو في المحطة بيحاول يفهم الناس انه تايه وانه من مكان اسمه جانستالي. يا عم انا عايز اروح جانستالي، انت ما بتفهمش هندي ولا ايه؟ لكن محدش فاهم لغته اصلا. لحد ما الليل بيليل عليه وبينزل في مكان موجود فيه اطفال شوارع وبينام في المكان بتاعهم، لحد ما بيجري وراهم ضباط شرطة مكافحة اطفال الشوارع قسم محطات القطر. وبيجري سارو وبيهرب منهم ويطلع الشارع بره. بيفضل سارو يتبهدل وينام في الشارع ويلف لحد ما يقابل نور، الست الطيبة اللي بتاخده معاها البيت تأكله وتشربه وتحميه وتروق عليه. بيرتاح لها سارو وبتقول له بكرة الصبح في واحد جاي اسمه راما، راجل طيب كده وبيساعد كل الناس وهيوصلك بيتك ما تقلقش. بيصدقها سارو لحد ما بيقابل راما اللي بيحس بخطر من ناحيته وما بيرتاحلوش وحس انهم خاطفينه، فبيهرب منهم سارو وبيرجع يكمل جري في الشارع عادي. بيفضل على الحال ده شهرين متبهدل وبياكل من الشارع لحد ما شافه راجل نضيف بياكل في مطعم. صعب عليه سارو وقال له تعالى معايا انا هساعدك. وبعد ما عرف حكايته خدوا سلموا لقسم الشرطة وعرفهم انه تايه ومش لاقي اهله. ضابط الشرطة بعد ما حاول يوصل لاي معلومة تساعده يوصله لاهله فقد الامل، فقرر يوديه دار رعاية ايتام. هناك اتفاجئ سارو ان الاطفال بتتعامل معاملة وحشة وبتتعذب وبيجيلهم حالات صرع وتشنجات وانهم مش مرتاحين بصراحة. وقابل على الاكل بنت اسمها انيتا اللي قالت له انت ايه اللي جابك هنا؟ ده الدنيا خربانة يا ابني، لو عرفت تخلع من هنا اخلع احسن لك. بيكتئب سارو وبيحس ان الدنيا اسودت في عينه لحد ما بتقابله السيدة سود اللي بتقوله انا مهمتي اعرف مين يستحق يفضل هنا ومين يستحق انه يطلع بره، وانت تستحق انك تطلع بره. احنا دورنا على عيلتك كتير ومش عارفين نوصل لحاجة. المهم يا سارو كده عشان نخلص يا ابني، في عيلة من استراليا عايزة تتبنيك شاني. الاب اسمه جون والام اسمها سو، وهم ناس لطاف قوي وعندهم بيت حلو. وسارو طبعا مفيش قدامه حل تاني عشان يخرج من المكان ده الا انه يوافق. بتاخد السيدة سود كل الأطفال اللي اختارتهم للتبني عشان تعلمهم الاتيكيت، ازاي ياكلوا، ازاي يتكلموا، ازاي يشربوا. وبيسافر سارو أستراليا ويقابل جون وسو اللي أول ما شافوه حبوه وخدوه على البيت على طول عشان يعيش معاهم. وبدأ سارو يكتشف العالم الجديد، البيت، التلفزيون، التلاجة والسراير وكل حاجة، لحد ما حب الوضع جدا وبدأ يتأقلم عليه. وبعد سنة حس جون وسو بالملل شوية انهم متبنيين طفل واحد بس، ده حتى لو حبوا يلعبوا استيميشن مش هيعرفوا وهيحتاجوا واحد رابع. فقرروا يتبنوا طفل جديد اسمه منتوش. منتوش كان عنده حالات عصبية وردود فعل مش مستقرة وعلى طول بيزعق ويحاول يضرب نفسه وكاره البيت وكاره سارو. وبتعدي الأيام وبتعدي 20 سنة وبيكبر سارو وبيعرف أبوه وأمه إنه مضطر يسافر ميلبورن عشان يدرس المنحة في المجال بتاع شغله وياخد دورة تدريبية في إدارة الفنادق.
بيزعل أبوه وأمه، لكنهم في الآخر بيسيبوه يسافر علشان مستقبل. وبيسافر سارو وبيقابل سالي البنت الجميلة اللي كانت معاه في نفس المنحة. بيتعرف سارو على الناس وبيقول لهم انه متبني، بس ما بيحكيش قصته لولا واحد، وبيعرفهم انه من كلكتة، وبيحاول انه يلفت انتباه سالي. وبعد كده بيكونوا معزومين على حفلة كلهم، وبيروحوا ياكلوا ويشربوا الجعة لحد ما قال لهم سارو انه قايم يجيب حاجة يشربها. وفي المطبخ شاف الجلابيس اللي كان نفسه فيها وهو صغير. اصحابه حسوا انه اتأخر وقاموا يشوفوا هو ماله بيعمل ايه، ولقوه منهار من العياط والزعل. لما شاف الجلابيس افتكر عيلته وافتكر كل اللي حصل له وحكى لهم على كل حاجة. صحابه حاولوا يساعدوه ويقولوا له دور عليهم يا ابني، احنا في عصر الانترنت وفي جوجل ايرث وممكن تلاقيهم بسهولة. وسالي كانت متعاطفة مع اللي حصل لسارو وبدأت تحبه، ومشيوا مع بعض في الشارع وحكت له عن معاناتها مع وفاة والدتها هي كمان، وحطوا همومهم على هموم بعض وحبوا بعض في الآخر. بدأ سارو يدخل على جوجل إيرث ويدور على أهله، لكنه مش لاقي أي حاجة توصله بيهم. بعدها عزم سالي على العشاء في بيت أهله وقعدوا يتعشوا كلهم، لكن أمه بالتبني سو كانت ملاحظة التغيير عليه وإنه زعلان. ده كان بسبب إنه بيدور على أهله الحقيقيين وبيته الأصلي، لكنه مش لاقي أي حاجة. وقال لها كلام ضايقها لما بتقوله أنت بتتعصب على منتوش أخوك ليه يا ابني أنت؟ قال لها أنا مش أخوه وإحنا مش ولادك أصلا. وبعدين رجع صالحها واعتذر لها بسبب إنه مقسوم نصين، نص بيدور على أهله وعايز يرجع لهم، والنص التاني بيحب أبوه وأمه اللي ربوه. بيكمل سارو رحلة البحث عن أهله وبيستخدم إحداثيات وجوجل إيرث وكل حاجة يقدر عليها، ولكنه مش بيوصل لحاجة في الآخر برضه، وبيتضايق ويسيب شغله ويفرغ حياته كلها في التدوير على أهله الحقيقيين، وبيعيش لوحده في بيت كبير عشان يعرف يدور عليهم. وبيجيله أبوه بالتبني ويقول له بكرة البطولة الدولية للكريكت يا ابني، الله يهديك تعالى معايا، ضمك زعلان علشانك قوي وأخوك منتوش ساب لنا البيت هو كمان. بيروح سارو لأمه بالتبني عشان ما تزعلش، وبيقعد يصالحها ويعتذر لها، يقول لها أنا عارف إن أنا مش ولادك الحقيقيين وكان نفسي نكون ولادك بجد. وهي بتفاجئه وتقول له إنها بتخلف هي وجون، وكانوا يقدروا يخلفوا أولاد من صلبهم، لكن هم ما رضيوش وقرروا يتبنوا أطفال لأنهم مش حاسين بالمعاناة اللي بيمر بيها الأطفال المشردين، وإنها حلمت بيه قبل ما تتبناه وهو هيكون معاها. وكان نفسي أشوفك أنت وأخوك منتوش أحسن ناس في الدنيا، وهي بتحبهم ونفسهم يتصالحوا. بيروح سارو يصالح أخوه منتوش، وبيقرر بعدها إنه يفضل مع أبوه وأمه بالتبني، وإنهم فعلا تعبوا معاه وربوه، ويسيبوا من موضوع إنه يلاقي أهله ده. وبيقعد في البيت لوحده وبيفتح اللابتوب بتاعه اللي كان مفتوح على جوجل إيرث، وبيفضل يقلب فيه كده من الفراغ لحد ما حس إنه قرب يوصل. وفضل يقلب ويدور ويفتكر ذكريات وشكل الشارع لحد ما لقى مكان اسمه جانيش تالي، اللي هو كان زمان يعني بينطقه غلط وبيقول جانس تالي، اللي هي منطقته وبيته. بيجري على بيت سالي علشان يفرحها بالخبر ويقول لها إنه عرف أهله فين، وبيروح لأمه بالتبني علشان يبلغها بالخبر ده. وهي استقبلته بحزن كبير جدا، لكنها قالت له إنها كانت عاملة حساب اليوم ده وعارفة إنه جاي وبتتمنى له السعادة وإنه يعرف يوصل لأهله في النهاية. وبيسافر سارو على الهند وبيوصل القرية اللي كان عايش فيها، وبيلف في الشوارع ويشوف الأشجار، وبيوصل أخيرا للبيت اللي كان عايش فيه وفيه أهله، لكنه بيلاقي البيت فاضي مفيش أي حد فيه خالص. بس بتظهر له ست بتقول له أنت مين؟ قال لها أنا كنت عايش هنا، أنا اسمي سارو. وبيظهر جوزها اللي بيقول لها أنت كنت عايش هنا متأكد؟ قال له أيوة أنا سارو وصورتي أهي وبدور على أخواتي وأمي جودو وشاكيلا وكاملة. بيبص له الراجل شوية وبيسيبه ويمشي، وبعدين ينادي عليه ويقول له تعالى ورايا كده عشان يقابل سارو أمه أخيرا، واللي بتطير من الفرحة لما بتشوفه، ويقابل أخته شاكيلا اللي ما شافهاش من 25 سنة، ويتلم شمل العيلة من تاني. بس بيزعل لما بيعرف إن أخوه جودو مات في حادثة قطر، بس فرحتهم برجوع سارو كانت كفاية في الوقت ده. وبيبعت سارو رسالة لأبوه وأمه بالتبني بيشكرهم فيها على السنين اللي ربوه فيها، وقال لهم أنتم هتفضلوا أهلي وأبويا وأمي الحقيقيين، مهما مرت السنين هفضل فاكركم. الفيلم ده أحداثه متاخدة من قصة حقيقية لطفل هندي اسمه سارو برايرلي، حصلت معاه كل الأحداث دي، ورجع لأهله يوم 12 فبراير سنة 2020، وده نفس اليوم اللي تاه فيه في القطر. بيقول إن عمره ما فقد الأمل إنه يلاقي أهله، وإنه تاه وهو عنده 5 سنين، وكان وقتها بينطق اسمه غلط. هو اسمه الحقيقي مش سارو، هو اسمه الحقيقي شيرو، واللي معناها بالهندي زلايون.